خذ لك هالسيجارة. لا لا شكرا. بس سيجارة. ما بدي. لم يتفاعل أبدا. شو دخلك إن نحن قاعدين نحن الاثنين سوا؟ هذا الطفل خلص امشي بطريقة. هاتي لشو؟ لك شو؟ اعتبري أخوه. تصور انك تشوف طفل صغير عم يدخن سيجارة بمكان عام. خلونا نشوف تفاعل الجمهور. ساندي bye. خذ لك هالسيجارة. لا لا شكرا. بس سيجارة. ما بدي. بس سيجارة. ما بدي. ما رح تضايقك بشيء. ما بحبها عم اقول لك. لك بس وحدة جرب تجربة. السيجارة ما بحبها. ما حدا عم يقول لك. على الدنيا السلام، لم يتفاعل أبدا. لك لا تدخن باكيت، دخن بس سيجارة. لا ما بدي. طب بعلمك كيف تسحبها؟ طب لا تعلميني أنا. والله ما حدا عم يقول لك دخن طول حياتك، بس جرب، بس وحدة جرب تجربة. السيجارة ما ولا على الدنيا السلام، لم يتفاعل أبدا. دخن. ما بحبها. بس جرب تجربة. عم لك ما بحبها. لك شو عم اقول لك دخن طول حياتك؟ بس جرب. لك جرب، هي تجربة. لا لا لا. تفضل. لا ما بدي. انت كيف ترضي تعطي دخان للولد؟ شو قصتك بيني وبينه؟ لا ما بيصير حبيبتي، هذا بعمر يمو، كيف بترضي تعطي؟ لا يا عمري، انت شو دخلك ان نحن قاعدين نحن الاثنين سوا؟ هذا طفل. لا معلش لا تتدخلي بيني وبينه. لا حتدخل. معلش معلش. هذا طفل. مرحبا، كيفك؟ شو اخبارك؟ نحن منصة تجارب اجتماعية. شكرا لك، الكاميرا عم تصورك كمان هون. فينا نعرف اسمك؟ حنين. حنين، ردة فعلك حنين لما شفتي السيجارة من الممثلة ساندي عم تعطي لها الممثل عمر، شو كانت ردة فعلك؟ بصراحة تضايقت، يعني هو طفل لسه وحرام، يعني لازم يكون بعمر نمو هلا، والدخان كثير بضر لصحته. برافو. المفروض يلعب رياضة، يهتم بصحته أكثر من هيك. برافو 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 حنين، أنت عندك مشكلة إذا طلع هذا المشهد على المنصة؟ شكرا حنين، شكرا لك كثير، شكرا لهذا التفاعل. أنتم إنه عم توضحوا هي الصورة للناس وخاصة للأطفال يلي بهذا العمر. شكرا كثير لتفاعلك حنين، شكرا شكرا لك. إذا هيك يعني ضايقتك أو شيء. عادي ولا يهمك. شكرا حنين، bye bye. ليك حشغل لك اياها. لا لا لك بس لك بس سيجارة. ما بدي. طيب دخن. ما بحبه. لك ايه شو بتحبه وما بتحبه؟ طب جرب. ما بدي اياه لو سمحت. تفضل. دخان للصغير؟ ايه واذا اعطيته الدخان للصغير؟ الطفل هذا حرام، ما بصير هيك. ايه انت لا تتدخل، خليك بطريقة. كيف ما اتدخل؟ طيب انت شو خصك؟ معلش بس حرام اللي عم تعمليه، عم تعلميه على الدخان، حرام طفل. ايه انا عم بعطي سيجارة، انت شو خصك؟ مثلا بالمدرسة يتعلم رياضة، مو تعلميه على الدخان. طيب شو يعني انت شو يعني كثير حرام يعني لانه اكل همه يعني, يعني ابنك ولا اخوك؟ لا لا اي طفل ما برضاها انا. كيفك؟ كيفك؟ يعطيك العافية، مرحبا. نحن منصة تجارب اجتماعية. قرب هيك شوي. شكرا جدا للتفاعل. اسم حضرتك؟ عبد الكريم. عبد الكريم، عبد الكريم انت ما عندك مشكلة ابدا تطلع على هاي المنصة ما؟ لا. شكرا للتفاعل. كثير طيبة، خليك تطالع دوائر. لك خد يلا حشغل لك اياها، امسك. لك امسك. ما بدي. لك جرب تجربة، ما عم اقول لك دخن الباكيت. اهلين. ليش عم تعطيه دخان؟ ما دخلك. ما بيصير، هذا ولد. لك شو خصك؟ ما بيصير تعطيه دخان. لك شو دخلك؟ شو بس فهمني. خلص امشي بطريقك، امشي بطريقك احسن لك. يلا يلا حشغل لك اياها. هاتي لشو؟ لك شو؟ مين مفكر حالك انت؟ شو دخلك بيني وبينه؟ دخلني. مرحبا، كيفك؟ طول بالك بس شوي، طول بالك. شو انت بتقربك كمان هي؟ طول بالك، نحن طول بالك يا اخي، نحن منصة تجربة اجتماعية وعمر ممثل وساندي ممثلة وعم نشوف هي التجربة. اسم حضرتك؟ داوود. داوود، كثير شكرا داوود، بس الكاميرا هون خلينا نشوفها. داوود، شو اللي صار معك هيك؟ شو حسيت انه موضوع السيجارة والدخان؟ ولد ما بينعطى دخان، هذا بينعطى شيبس، بينعطى بسكوت، بينعطى شي شغلة بتتاكل، مو بشغله بتضر. يعني انت بترفض اي موقف داوود باي مكان موضوع الدخان للطفل ما؟ شكرا داود، شكرا هذا التفاعل الرائع، شكرا انك انت اصيل وشهم بهي التفاصيل، ونتمنى انه الناس كلها تكون مثلك وتدافع بهي القصة. شكرا داود، شكرا. بس الكاميرا اذا بتريد داود. لك انا بكفيها، خذ لك بس شفتين. لا بس ما بدي ولا سحبه. شو تفضل. صغير بس تعطيه دخان؟ ايه وانت شو دخلك؟ شو ليكون اخوك يعني وانا عم بعطيه دخان؟ ايه بعتبري اخوه. ايه لا قد ما كان. طيب انت بتقبليه على حدا؟ ما دخلك اذا بقبل او لا. شو اخبارك؟ يعطيك العافية. نحن منصة تجربه اجتماعية عم نشوف تفاعل الجمهور مع موضوع الدخان والسيجاره. بشكرك جدا. شو اللي ازعجك بالقصة؟ ولد صغير يعني مو معقول كمان. خليك هيك على الكاميرا. ايه شرف. ولد صغير يعني بعده صغير. شكرا شكرا جدا. اسم حضرتك؟ محمد ابراهيم. محمد، عندك مشكلة هذا المشهد يطلع على المنصة اللي عم نشتغل فيها؟ شكرا. قول مرحبا للكاميرا، كمان قول ل bye. Bye.